السؤال اللي ربما اي واحد كيتسناه اللي هو كيفاش وعلاش سلوفاكيا؟ سلوفاكيا بكل صراحة حيت هي الوحيدة اللي جاتني. كون جاتني شي بلاد اخرى كنت غادي نمشي لبلاد اخرى. سلوفاكيا فاش جاتني ما كنتش عارفه حتى فين كاين. في القصة ديال علاش سلوفاكيا، حيت هي الوحيدة اللي جاتني من ديما وانا باغي نمشي ل l'Europe، ولكن ما عمر كانت عندي شي، ما عمري كنت كنشوف راسي غنكون في l'Europe، حيت ما عنديش فلوس باش نمشي نخلص شي école نقرا، وما تنفهمش حتى كيفاش داير داك الفيلم ديال القراية و les écoles و les bourses، مكلخ انا في داك ال sujet. Donc ما عمري كنت كنتخيل راسي غنمشي نقرا في شي بلاد في l'Europe. باش نمشي نخدم في شي بلاد في l'Europe، اوروبا عامرة وعامره بالادمغه وبالناس. شكون هاد الشركة اللي غادي تمشي غتجيبني انا من المغرب وغتخلي داك البشر كاملين اللي في البلاد ولا في l'Europe وتجيبني انا من المغرب باش نخدم؟ يعني شنو؟ ما عنديش شي skill ولا شي knowledge.